الرقى الأصل فيها أنها جائزة بشرط أن تخلو من أحد هذه الأمور الثلاث التي تجعلها ممنوعة، أن يعتقد الإنسان أنها تنفع وتضر بذاتها، فإذا اعتقد ذلك فإن هذه الرقية ليست جائزة، بل على العبد أن يعتقد أنها سبب، وأن الشافي والمعافي والنافع والضار هو رب العزة والجلال. أن تخلو من الأفعال الشركية كالاستعانة بغير الله أو دعاء غير الله أو الاستغاثة بغير الله والاستنجاد به من الأولياء والصالحين الموتى، فإذا خلت من ذلك فإنها جائزة. الشرط الثالث أن تكون هذه الرقى بلغة مفهومة معروفة، ولا تكون بطلاسم أو بإشارات غير مفهومة، فإذا كانت بطلاسم أو أحرف غير مقروءة ولا مفهومة فإنها تكون رقى غير شرعية. فإذا خلت هذه الرقى من هذه المحاذير الثلاثة كانت رقية شرعية، فيجوز للمسلم أن يقرأ في كفه ثم ينفث ويمسح سائر جسده، يجوز له أن يقرأ في الماء ثم يشرب به ويغتسل، يجوز له أن يقرأ في هذا الدهن ثم يمسح به. كل هذه جائزة بشرط أن تخلو من هذه المحاذير الثلاثة.